إلهنا ملجأنا وقوتنا ومعيننا في شدائدنا التي أصابتنا جدا، لذلك لا نخشى إذا تزعزعت الأرض وانقلبت الجبال إلى قلب البحار، تعج المياه وتجيش وتتزعزع الجبال بعزته، مجاري الأنهار تفرح مدينة الله. لقد قدس العلي مسكنه والله في وسطها فلن تتزعزع. يعين الله وجهها اضطربت الأمم وماجت الممالك، أبدى صوته فتزلزلت الأرض. الرب إله القوات معنا، ناصرنا هو إله يعقوب. هلموا فانظروا أعمال الرب التي جعلها آيات على الأرض، الذي ينزع الحروب من أقاصي الأرض، يسحق قيصهم ويكسر سلاحهم ويحرق أطراسهم بالنار. سابروا واعلموا إني أنا هو الله، ارتفع بين الأمم وتعال في الأرض. الرب إله القوات معنا، ناصرنا إله يعقوب هو صفقوا بأيديكم، هللوا لله بصوت الابتهاج، لأن الرب عال ومرهوب، ملك كبير على كافة الأرض. أخضع الشعوب لنا والأمم تحت أقدامنا، اختارنا ميراثا له جمال يعقوب الذي أحبه. صعد الله بتهليل والرب بصوت البوق، رتلوا لإلهنا رتلوا رتلوا لملكنا رتلوا، لأن الرب هو ملك الأرض كلها. رتلوا بفهم لأن الرب قد ملك على جميع الأمم. الله جلس على كرسي المقدس، رؤساء الشعوب اجتمعوا مع إله إبراهيم، لأن أعزاء الله قد ارتفعوا في الأرض جدا. اللهم باسمك خلصني وبقوتك احكم لي، استمع يا الله صلاتي وانصت الى كلام فمي، فان الغرباء قد قاموا
والأقوياء طلبوا نفسي، لم يجعلوا الله أمامهم، هوذا الله عوني والرب ناصر نفسي، يرد الشرور على أعدائي، بحقك أستصلهم، فأسبحوا لك طائعا وأعترف لإسمك يا رب، فإنه صالح، لأنك من جميع الشدائد نجيتني، وبأعدائي نظرت عينا. ارحمني يا الله ارحمني، فإنه عليك توكلت نفسي، وبظل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الاسم، أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي، أرسل من السماء فخلصني، وجعل العار على الذين يضطهدونني، أرسل الله رحمته وحقه، وخلص نفسي من بين الأشبال، إذ نمت مضطربا، أسنان أبناء البشر سلاح وسهام، ولسانهم سيف مرهف، اللهم ارتفعوا على السماوات، وليرتفع مجدك على سائر الأرض، نصبوا لرجلي فخاخا، وأحنوا نفسي، حفروا قدام وجهي حفرة فساقطوا فيها، مستعد قلبي يا الله، مستعد قلبي، أسبح وأرتل في تمجيدي، استيقظ يا مجدي، استيقظ أيها المزمار والكسار، أنا أستيقظ مبكرا، أعترف لك في الشعوب يا رب، وأرتل لك في الأمم، لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوات وإلى السحاب عدلك، اللهم ارتفع على السماوات، وليرتفع مجدك على سائر الأرض. هللويا. استمع يا الله صلاتي، وإصغي إلى طلبتي، من أقاصي الأرض صرخت إليك، عندما ضجر قلبي على الصخرة رفعتني وأرشدتني، صرت رجائي وبرجا حصينا في وجه العدو،
فأسكنوا في مسكنك إلى ظهري، وأستظل بستري جناحيك، لأنك أنت يا الله استمعت صلاتي، أعطيت ميراثا لخائفي اسمك، تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنيه، إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأبد قدام الله. رحمتك وحقك يحفظنه، هكذا أرتل لإسمك إلى دهر الدهور، لآفي نزوري يوما فيوما. عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء، هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة، شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي، وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم، بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب. كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار، كنت أرتل لك لأنك صرت لي عونا، وبذل جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضدتني، أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون في أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم، أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. ليترأف الله علينا ويباركنا، وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرفوا في الأرض طريقك وفي جميع الأمم خلاصك، فلتعترفوا لك الشعوب يا الله، فلتعترفوا لك الشعوب كلها. الأمم تفرح وتبتهج لأنك تحكم في الشعوب
بالاستقامة، وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمرتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله. فلتخشاه جميعا أقطار الأرض. هللويا. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني، ليخزى وليخجل طالب نفسي، وليرتد إلى خلف، ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلين لي نعما نعما، وليبتهجوا بك جميع الذين يلتمسونك، وليكون في كل حين محب خلاصا. فليتعظم الرب، وأما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني. أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطئ. مساكنك محبوبة يا رب إله الكوان، تشتاق وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرب. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي، لأن العصفور وجد له بيتا، واليمامة عشان لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله القوات، ملكي وإلهي، طوبى لكل الساكنين في بيتك يا رب، يباركونك إلى الأبد. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب، رتب مصاعدا في قلبه في وادي البكاء، في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها واضع الناموس. يسيرون من قوة إلى قوة، يتجلى إله الآلهة في صيونا. أيها الرب إله القوات، استمع لصلاتي، أنصت يا إله يعقوب، وأنظر أيها الإله ناصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديارك خير من آلاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله، أفضل من أن أسكن في مظال الخطى،
لأن الرب الإله يحب الرحمة والحق ويعطي مجدا ونعمة. الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالحق. يا رب إله القوات، طوبى للإنسان المتكل عليك. رديت يا رب على أرضاه، رددت سبي يعقوب، غفرت أسام شعبك، سترت جميع خطاياهم، حللت كل رجزك، رجعت عن سخطي غضبك. ردنا يا إله خلاصنا، واصرف غضبك عنا. هل إلى الأبد تغضب علينا، أو تواصل رجزك من جيل إلى جيل؟ أنت يا الله تعود فتحيينا، وشعبك يفرح بك. أرنا يا رب رحمتك، وأعطنا خلاصك. إني أسمع ما يتكلم به الرب الإله، لأنه يتكلم بالسلام لشعبه ولقديسيه، وللذين رجعوا إليه بكل قلوبهم، لأن خلاصه قريب من جميع من يسكن فيه. لأن خلاصه قريب من جميع خائفيه، ليسكن المجد في أرضنا، الرحمة والحق تلاقيا، البر والسلام تلاسما، الحق من الأرض أشرقا، والبر من السماء تطلع، لأن الرب يعطي الخيرات، وأرضنا تعطي ثمرها. البر أمام يسلك، ويطاف طريق خطواته. هللويا. أميل يا رب أذناك واستمعني، لأني مسكين وبائس أنا. احفظ نفسي لأني بار يا إلهي، خلص عبدك المتكين عليك. ارحمني يا رب، لأني إليك أصرخ اليوم كله. فرح نفس عبدك، لأني إليك يا رب رفعت نفسي، لأنك أنت يا رب صالح ووديع، ورحمتك كثيرة لكافة المستغيثين بك. أنصت يا رب إلى صلاتي، وأصغي إلى صوت تضرعي،
في يوم شدتي إليك صرخت فأجبتني فليس لك شبيه في الآلهة يا رب ولا من يصنع كأعمالك كل الأمم الذين خلقتهم ياتون ويسجدون أمامك يا رب ويمجدون اسمك لأنك أنت عظيم وصانع العجائب أنت وحدك الإله العظيم اهدني يا رب إلى طريقك فأسلك في حقك وليفرح قلبي عند خوفه من اسمك أعترف لك أيها الرب إلهي من كل قلبي وأمجد اسمك إلى الأبد لأن رحمتك عظيمة علي وقد نجيت نفسي من الجحيم السفلي اللهم إنا مخالفون موسى قد قاموا علي ومجمع الأعزاء طالبوا نفسي ولم يسبقوا أن يجعلوك أمامهم وأنت أيها الرب الإله أنت رؤوف ورحيم أنت طويل الروح وكثير الرحمة وصادق انظر إلي وارحمني أعطي عزة لعبدك وخلص ابن أمتك اصنع معي آية صالحة ليرى ذلك مبغضي فيغزو لأنك أنت يا رب أعنتني وعزيتني أساساته في الجبال المقدسة يحب الرب أبواب صهيون أفضل من جميع مساكن يعقوب أعمال مجيدة قد قيلت عنك يا مدينة الله اذكر رهب وبابل اللتين تعرفانني هو ذا القبائل الغريبة وصور وشعب الحبشة هؤلاء كانوا هناك صهيون الأمة تقول أنا إنسانا وإنسانا ولدا فيها وهو العلي الذي أسسها إلى الأبد الرب يحدث في كتب الشعوب والرؤساء أولئك الذين ولدوا فيها لأن سكن الفارحين جميعهم فيك هللويا الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء
يقولوا للرب أنت هو ناصري وملجئي إلهي فأتكل عليه لأنه ينجيك من فخ الصيان ومن كلمة مقلقة لأصابعك القمر والنجوم أنت أسستها من هو الإنسان حتى تذكره أو ابن الإنسان حتى تفتقده أنقذته قليلا عن الملائكة بالمجد والكرامة توجته وعلى أعمال يديك أقمته كل شيء أخضعت تحت قدميه الغنم والبقر جميعا وأيضا بهائم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها خلصني يا رب فإن البار قد فنى وقد قلت الأمانة من بني البشر تكلم كل واحد مع قريبي بالأباطيل شفاه غاش في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا يستاصل الرب جميع الشفاه الغاشة واللسان الناطق بالعزائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا فمن هو رب علينا من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين الآن أقوم يقول الرب أصنع الخلاص علانية كلام الرب كلام نقي فضة محماة مجربة في الأرض قد صفيت سبعة أضعاف وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجيل وإلى الظهر المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفاعك أكثرت أعمار بني البشر تنساني إلى الانقضاء حتى متى تصرف وجهك عني إلى متى أردد هذه المنشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النهار كله إلى متى يرتفع عدوي علي
انظر واستجب لي يا ربي وإلهي، أنير عيني لئلا أنام نوم الموت، لئلا يقول عدوي إني قد قويت عليه. الذين يحزنونني يتهللون إن أنا زللت، أما أنا فعلى رحمتك توكلت. يبتهج قلبي بخلاصك، أسبح الرب المحسن إلي، وأرتل لاسم الرب العالي. يسكن في مسكنك ومن يحل في جبل قدس، السالك بلا عيب في الطريق، الفاعل البر والمتكلم بالحق في قلبه، الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا ولا يقبل عارا على جيرانه، فاعل الشر مرذول أمامه، ويمجد الذين يتقون الرب، الذي يحلف لقريبه ولا يغدر به، ولا يعطي فضته بالربا، ولا يقبل الرشوة على الأبرياء. الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الآباء. احفظني يا رب فإني عليك توكلت، قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي، أظهر عجائب لقدسيه الذين في أرضه، وصنع فيهم كل مشيئاته، كسرات أمراضهم الذين أسرعوا وراء إله آخر، لا أجمع مجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي، الرب ونصيب ميراثي وكاسي، أنت الذي ترد إلي ميراثي، حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة، وإن ميراثي لثابت لي، أبارك الرب الذي أفهمني، وأيضا إلى الليل تنذرني كليتاي، تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين، لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع. من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني، وأيضا جسدي
يسكنوا على الرجاء، لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا. قد عرفتني سبل الحياة، تملأني فرحا مع وجهك، البهجة في يمينك إلى الانقضاء. السماوات تحدث بمجد الله، والفلك يخبر بعمال يديه. يوم إلى يوم يبدي قولا، وليل إلى ليل يظهر علما. لا قول ولا كلام، لا تسمع أصواتهم. في كل الأرض خرج منطقهم، وإلى أقصى المسكونة بلغت أقوالهم. جعل في الشمس مظلته، وهي مثل العريس الخارج من خدره. يتهلل مثل الجبار الذي يسرع في طريقه، من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء، ولا شيء يختفي من حرارتها. ناموس الرب بلا عيب يرد النفوس، شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال. فرائض الرب مستقيمة تفرح القلب، وصية الرب مضيئة نير العينين عن بعد. خشية الرب زكية دائمة إلى أبد الأبد. أحكام الرب أحكام حق وعادلة معا، شهوات قلبه مختارة أفضل من الذهب والحجار الكثير الثمن، وأحلى من العسل والشهد. عبداك يحفظها وفي حفظها ثواب عظيم. الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترة، يا رب طهرني. ومن الغرباء احفظ عبدك حتى لا يتسلطون علي، حينئذ أكون بلا عيب وأتنقى من خطية عظيمة. وتكون جميع أقوال فمي وفكر قلبي مرضية أمامك في كل حين. يا رب أنت معيني ومخلصي. هللويا. إليك يا رب رفعت نفسي، يا إلهي عليك توكلت.
فلا تخزني إلى الأبد ولا تشمت بي أعدائي. ابعدوا عني جميعا الذين يصنعون الإثم باطلا. اظهر لي يا رب طرقك وعلمني سبلك، اهدني إلى عدلك وعلمني، لأنك أنت هو الله مخلصي. وإياك انتظرت النار كله. اذكر يا رب رأفتك ومراحمك، لأنها ثابتة منذ الأزل. خطايا شبابي وجهلاتي لا تذكر، كرحمتك اذكرني. أنت من أجل صلاحك يا رب. الرب صالح ومستقيم، لذلك يرشد الذين يخطئون في الطريق. يهدي الودعاء في الحكم، يعلم الودعاء طرقه. جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظي عهده، وشهاداته من أجل اسمك يا رب. اغفر لي خطيئتي لأنها كثيرة. من هو الإنسان الخائف الرب يرشده في الطريق التي ارتضاها؟ نفسه في الخيرات تثبت، ونسله يارث الأرض. الرب عز لخائفيه، واسم الرب لأتقيائه، ولهم يعلن عهده. عيناي تنظران إلى الرب في كل حين، لأنه يجتذب من الفخ رجلي. انظر إلي وارحمني، لأني ابن وحيد وفقير أنا. أحزان قلبي قد كسرت، أخرجني من شدائدي. انظر إلى ذلي وتعبي، واغفر لي جميع خطاياي. انظر إلى أعدائي، فإنهم قد كسروا وأبغضوني ظلما. احفظ نفسي ونجني، لا أخزى لأني عليك توكلت. الذين لا شر فيهم والمستقيمون لصقوا بي، لأني انتظرتك يا رب. يا الله انقذ إسرائيل من جميع شدائده. هللويا. الرب نوري وخلاصي ممن أخاف، الرب حصن حياتي ممن أجزع. عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي، مضايقي وأعدائي عصروا وساقطوا. إن يحاربني جيش
فلن يخافا قلبي، وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن. واحدة سألت من الرب وإياها ألتمس، أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي، لكي أنظر نعيم الرب وأتفرس في هيكله المقدس، لأنه أخفاني في خيمتي، في يوم شدتي سترني بستر مظلته، وعلى صخرة رفعني، والآن هو ذا قد رفع رأسي على أعدائي. طفت وذبحت في مظلتي ذبيحة التهليل، أسبح وأرتل للرب. استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك، ارحمني واستجب لي، فإنه لك قال قلبي. طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمس، لا تحجب وجهك عني، ولا تنبذ بغضبك عبدك. كن لي معينا، لا تخزني ولا ترفضني، يا الله مخلصي، فإن أبي وأمي قد تركاني، وأما الرب فقبلني. علمني يا رب طريقا، واهدني في سبيل مستقيم من أجل أعدائي، لا تسلمني إلى أيدي مضايقيا، لأنه قد قام علي الكثير. صوت الرب بقوة، صوت الرب بجلال عظيم، صوت الرب يحطم الأرض، الرب يكسر أرض لبنان ويسحقها مثل عجل لبنان وسربون، مثل ابن وحيد القرن. صوت الرب يقطع لهيب النار، صوت الرب يزلزل الكفر، الرب يزلزل برية قادش، صوت الرب يولد الأيائل ويكشف الغابات، وفي هيكله المقدس كل واحد ينطق بالمال. الرب يسكن في الطوفان، الرب يجلس ملكا إلى الأبد، الرب يعطي شعبه قوة، الرب يبارك شعبه بالسلام. هللويا. أعظمك يا رب لأنك احتضنتني ولم تشمت بي
أعدائي. أيها الرب إلهي صرخت إليك فشفيتني. يا رب أصعدت من الجحيم نفسي وخلصتني من الهابطين في الجبة. رتلوا للرب يا جميع قدسيه واعترفوا لذكري قدسه، لأن سخطا في غضبه وحياة في رضاه. في العشاء يحل البكاء وفي الصباح السرور. أنا كنت في نعيمي لا أتزعزع إلى الدهر. يا رب بمسرتك أعطيت جمالي قوة، صرفت وجهك عني فصرت قلقا. إليك يا رب أصرخ وإلى إلهي أتضرع، أية منفعة من دمي إذا هبطت إلى الجحيم؟ هل يعترف لك التراب أو يخبر بحقك؟ سمع الرب فرحمني، الرب صار لي عونا، حولت نوحي إلى فرح لي، مزقت مسحي ومنطقتني سرورا، لكي ترتل لك نفسي ولا يحزن قلبي. أيها الرب إلهي إلى الأبد أعترف لك. هللويا. أبارك الرب في كل حين وفي كل وقت، تسبحته في فمي. بالرب تفتخر نفسي، يسمع المدعاء ويفرحون. عظم الرب معي ولنرفعنا اسمه معا. طلبت إلى الرب فاستجاب لي، ومن جميع مخاوفي نجاني. تقدموا إليه واستنيروا، ووجوهكم لا تغزى. هذا المسكين صرخ فاستمعه الرب، ومن جميع ضيقاته خلصه. يعسكر ملاك الرب حول كل خائفيه وينجيهم. ذوقوا وانظروا ما أطيب الرب. طوبى للإنسان المتكل عليه. اتقوا الرب يا جميع قدسيه، فإن الذين يتقونه لا يعوزهم شيء. الأغنياء افتقروا وجاعوا، أما الذين يبتغون الرب فلا يعوزهم أي خير. هلما أيها البنون استمعوا لي، فأعلمكم مخافة الرب. من هو الإنسان الذي
يهوى الحياة ويحب أن يرى أياما صالحة. صن لسانك عن الشر وشفتيك عن النطق بالغش، حد عن الشر واصنع الخير، اطلب السلام واتبعها، فإن عيني الرب على الصدقين وأذنيه مصغيتان إلى طلبتهم، وجه الرب ضد صانع الشر ليمحو من الأرض ذكرهم. الصديقون صرخوا والرب استجاب لهم، ومن جميع شدائدهم نجاهم. قريب هو الرب من منصحكي القلب ويخلص المتواضعين بالروح. كثيرة هي أحزان الصديقين، ومن جميعها ينجيهم الرب. يحفظ الرب جميع عظامهم، وواحدة منها لا تنكسر. يموت الخطى بشرهم، ومبغض الصديق يندمون. الرب ينقذ نفوس عبيده، ولا يندم جميع المتكلين عليه. يتعطف على المسكين في يوم الشر ينجيه الرب. الرب يحفظه ويحييه ويجعله في الأرض مغبوطا، ولا يسلمه لأيدي أعدائه. الرب يعينه على سريري وجعه، إنك رتبت مضجعه كله في مرضه. أنا قلت يا رب ارحمني، اشف نفسي لأني قد أخطأت إليك يا رب. أعدائي تقولوا علي شرا، متى يموت ويباد اسمه؟ الذي دخل ليراني كان يتكلم بالرياء، وقلبه يضمر له شرا، ثم كان يخرج خارجا ويتكلم علي. تهامس علي جميع أعدائي، وتشاوروا علي بالسوء، وكلاما مخالفا للناموس رتبوا علي. قالوا ألا يعود الراكضا أن يقوم، حتى إنسان سلامتي الذي وثقت به، الذي أكل خبزي رفع علي عقبه. وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم. بهذا علمت إنك هويتني، لأن عدوي لن يسر بي. أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني، وأنت يا رب ارحمني
وأقم نفاق جازيهم. بهذا علمت إنك هويتني، لأن عدوي لن يصر بي. أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني وثبتني أمامك إلى الآباء. احكم لي يا رب وانتقم لمظلمتي من أمة غير بارة ومن إنسان ظالم وغاش. نجني لأنك أنت هو إلهي وقوتي. لماذا أقصيتني ولماذا أسلك كئيبا من مضايقات عدوي؟ أرسل نورك وحقك فإنهما يهديانني ويصعدانني إلى جبلك المقدس وإلى مسكنك، فأدخلوا إلى مسبح الله تجاه وجه الله الذي يفرح شبابي. أعترف لك بالكسار يا الله إلهي. لماذا أنت حزينة يا نفسي؟ ولماذا تزعجيني؟ توكلي على الله فإني أعترف له. خلاص وجهي هو إلهي. هللويا. فاض قلبي بكلام صالح، إني أخبر الملك بأفعالي. لساني قلم كاتب ماهر. إنك أبرع جمالا من بني البشر، وقد انسكبت النعمة على شفتيك، فلذلك باركك الله إلى الدهر. تقلل سيفك على فخذك أيها القوي. جلالك وجمالك استله وإنجاح وأمله من أجل الحق والدعة والعدل، وتهديك بالعجب يمينك. نبلاك مسنونة في قلب أعداء الملك أيها الجبار. الشعوب تحتك يسقطون كرسيك يا الله إلى دهر الدهور. قضيب الاستقامة هو قضيب ملكك.